نفسك في ايه؟ انا نفسي ابقى مستور وخلاص، وابقى راضي على اللي انا فيه والنعمه اللي انا فيها وخلاص. مش عايز حاجه تانية ولا قصور ولا اي حاجه من الدنيا غير ابقى مستور وخلاص بس، وفضل من الله ونعمته. مبسوط في حياتك؟ مبسوط والله والحمد لله، واحلى من اللي عنده قصور واحلى من اللي عنده كل حاجه، وفي نعمه والله والحمد لله. يعني مفيش حاجه مضايقاك؟ لا والله يا ماما، مستوره معايا والحمد لله، وعيالي حلوين ومراتي حلوه، وانا مش عايز حاجه تاني. مش محتاج اي حاجه خالص؟ خالص والله مش عايز اي حاجه غير الرضا بس، وابقى مستور وخلاص على كده. عندك رضا؟ الحمد لله والله، مستور ومرضي وبقل حاجه كمان. بتتمنى حاجه معينه ولا انت مبسوط كده؟ انا مبسوط وراضي اللي انا فيه وخلاص على كده. مش محتاج اي حاجه؟ ولا اي حاجه، مش محتاج اي حاجه غير ان انا ابقى مستور وبس. ولادك كويسين؟ كويسين الحمد لله والله. انت امورك تمام يعني؟ تمام الحمد لله، تمام وفي نعمه والله، مش عايز حاجه تاني من الدنيا يعني.
اهم شيء الصحه، اهم شيء الصحه ونفس. انتهز الفرصه اننا قدام الكاميرا ونشدي اللي انت عايزاه. والله ابدا، الحمد لله، اهم شيء الصحه.